اللي عندنا احنا ما فيهش اي فريق، اي نادي مش فريق في الجزائر الا البارادو اللي عندهم le respect de comment dirais-je des dépenses et des entrées. Et des entrées. C'est le seul club. C'est le budget الاخرين كلهم moins élevé. طلابين، نعم الشيطان. صح. طلابين. على بها نقولوا باللي يلزم عطاونا ما تبيع ب 20 عطاوناش، ألف، فرساونا ما تستنى فيها. فرساوناش. اعطيني مثال. السلطات المحلية. اتحاد العاصمه. والله ادين العظيم. الله انا كنت فيها. اتحاد العاصمة اعطيني جاء اعطيني. اكبر مقاول في الجزائر، راحوا صبحت اتحاد العاصمة zéro bûchette. voilà. كما يقول عمي يدير الله يرحمه. الله يرحمه ويسعده. ما كان والو، ما خلى والو. مانيش عارف d'autres clubs qui sont dans la boue كيف كيف، y a rien. c'est-à-dire كي يروح سطيف champion d'Afrique zéro bûchette كيف كيف. C'est pas le cas de l'Espérance de Tunis qui peut acheter des joueurs à un prix extraordinaire. نروح لك. C'est pas le cas du Ahli de Jeddah. C'est pas le cas de Nasser Dubaï, etc. Donc هادو عندهم مواصفات كيش يقولوا فرق حقيقة احترافية. احترافية. Justement. احنا عندنا فرق طلابة. la carte d'adhérent تاع.